ما في دليل يا نواف على ان نتطور الا هذه الطريقه اللي انت قاعد تجاوب فيها على سؤال تكرر كثير على لعيبه منتخبنا السعودي. في اكثر من مره، في اكثر من مناسبه تجي هذه النوعيه هذه الاسئله، ولكن الدليل على التطور الحقيقي هو هذه النوعيه من الاجابات العميقه، واللي تدل على ايضا تطور العقليه لدى اللاعب السعودي وتعاطيه مع كل الضغوط اللي ممكن تجيه على مستوى مؤتمرات صحفيه، على اسئله بعد المباريات. اللاعب السعودي تعود على هذا الضغط، مارس الموضوع بكل تفاصيله من خلال ايضا احتكاكها في دوري قوي لديه كثير من النجوم العالميه اللي لديها الخبرات. فعلا نحن نتطور. نواف يعني تعامل مع الموضوع بكل خلينا نقول حرفيه وبكل احتراف على مستوى الرد على هذا الموضوع، واعطانا حتى احنا نواف انه فعلا لعيبتنا اليوم عندهم ثقه في انفسهم على مستوى هذه البطوله. مهما قلنا، مهما احنا عندنا من خلينا نقول زوايا نقديه، ممكن بعضها منطقي وممكن بعضها غير منطقي، الكل عنده زاويته، لكن اللاعبين واضح انهم مركزين على العمل اللي في المنتخب. نواف العقيدي وكل زملائه ما في شك ان نثق انه بكره انتم بتقدمون كل اللي عليكم. شكرا نواف، تستحق كل التصفيق اللي كان على مستوى المؤتمر الصحفي في الرد على كل هذه الأسئلة اللي زي ما قلت مكررة معتادة، ولكن صار لاعبنا السعودي محترف يستطيع الجواب عليها بشكل مؤدب ومحترف، ويعطي ثقة أكبر على مستوى الشارع الرياضي في اللاعب السعودي. هذا المفترض.